شفنا لي تيب د بيلون. دونك شفنا بيلون دوفيرتور و بيلون دو كلوتور. عرفنا دابا كيفاش نميزو بين بيلون دوفيرتور و بيلون دو كلوتور. بيلون دوفيرتور كيكون في الاول ديال العام، بيلون دو كلوتور تيكون في الاخر ديال العام. دابا غندوزو لشي حاجه اللي شويه دونك غندخلو شويه للدرس. دونك بالنسبه لو بيلون، دونك لو بيلون se décompose en actif et passif. Le bilan se décompose en actif et passif. دونك هذا هو البيلون. هنايا كاين لاكتيف، دونك هنا كاين لاكتيف، هنا كاين باسيف. دونك بحال هنايا. دونك بالنسبه لو بيلون هنايا كاين الاكتيف، دونك هنا كاين لاكتيف وهنا كاين الباسيف. دونك بالنسبه للاكتيف شنو كنقصد باكتيف؟ هما لي زومبلوا، يعني لي سورتي دارجون، يعني هنا كنخرج الفلوس. بالنسبه للباسيف او بيان لي ريسورس، يعني كندخل الفلوس. دونك بالنسبه لو بيلون باردون، دونك في 5 كلاس. دونك لو بيلون تيتكون من 5 كلاس، يعني بالنسبه لي كلاس ديال البيلون كاينين هنايا. دونك بالنسبه لهاد البلان كونطابل، دونك انا غادي نخصص حصه ان شاء الله تكون حصه خاصه بليتيليزاسيون ديال هاد البلان كونطابل، حيت الاغلبيه دونك لا بلوبار دي زيليف او بيان دي زيتيديون تيكونوا في لافاك ولا في شي ايكول ما كيعرفوش يخدموا بالبلان كونطابل. يعني هاد البلان كونطابل هذا شنو هو؟ هاد البلان كونطابل اي اليمون كنستعملو كاين هنايا. مثلا نعطيكم مثال، مثلا كابيتال. شنو واحد كلمه كابيتال؟ هذاك الكابيتال دونك كيما انا مثلا عندي النيميرو ديال لاكارت ناسيونال باش كنتعرف، حتى داك الكابيتال عنده واحد النيميرو ليدونتيتي ديالو كاين هنايا. باغ اكزومبل انا فاش غادي نسمع كابيتال خاصني اول حاجه داك الكابيتال خاصني نعرف اش من كلاس كاين، واش كاين في الكلاس 1 واش في الكلاس 2 واش في الكلاس 3. يعني هاد ليتيليزاسيون ديال البلان كونطابل دونك غادي نخصص ان شاء الله حصه فيديو خاص كيفاش غنستعمل هاد البلان كونطابل. يعني شنو فيه لي كلاس. باغ اكزومبل هنا دونك عندي هنا مثلا كلاس 1 اشنو فيه، هنا عندي الكلاس 2 تنبقى غادي حتى الكلاس 10. يعني حنا بالنسبه للبيلون غادي نستعمل البلان كونطابل غير من الكلاس 1 حتى الكلاس 5. يعني علاش؟ حيت بالنسبه للبيلون شحال فيه من كلاس؟ فيه 5 ديال لي كلاس. شوفوا معايا البيلون كيفاش كيتصل، كنرمز ليه بالرمز 5. هنا عندي 1 2 3 4 5. علاش كان كلاس 5؟ لحقاش البيلون فيه 5 كلاس. كلاس 1 2 3 4 5. ها هو دونك انا طراسي بحال هكا كيطراس البيلون. دونك بالنسبه للكلاس 1 كيتسمى فينونسمون بيرمانون، تمويل دائم. كلاس 2 كيتسمى اكتيف ايموبيليزي. دونك هذا من سميتو باينه ايموبيليزي. دونك فاش نقول ايموبيليزي كتجي في الذهن ديالي واحد الكلمه شفناها قبل اللي هي ايموبيليزاسيون، ياك. دونك هنا الكلاس 3 كيتسمى اكتيف سيركيلون. الكلاس 4 كيتسمى باسيف سيركيلون. وبالنسبه للكلاس 5 كيتسمى تريزوروري اكتيف. هذه بالنسبه للبيلون. دونك يعني نتوما عقلوا بالنسبه للبيلون كنرمز ليه بالرمز 5. دابا المشكل شنو هو؟ المشكل هو في لا كلاسيفيكاسيون. دابا هنا غادي نبداو شويه نتعمقوا في الدرس. لا كلاسيفيكاسيون نعطيكم مثال. غنجي مثلا انا غنسمع كلمه كريونس. حنا شفنا شنو هي كريونس. الكريونس هما دوك الفلوس اللي انا كنسالي كليو. فاش غادي نسمع انا كلمه كريونس خاصني اول حاجه نشوف ديك الكريونس فين داخله. واش كاينه هي في الكلاس 4 واش في الكلاس 3 واش في الكلاس 4. يعني انت من بعد غادي يبدا يعطيك دي زيليمون. يعني في التمرين شنو غيعطيك؟ يعطيك دي زيليمون، واحد 15 ولا واحد 13 اليمون. انت شنو خصك دير؟ خصك تكلاسيهم. يعني هاد اش تبدا تقول هادي في الكلاس 2، هادي هنا، دونك هادي هنا، هادي هنا الى اخره. يعني خصك اول حاجه تكلاسي وما خصكش تخطا في الكلاسيفيكاسيون. علاش؟ حيتاش مثلا انا عندي هاد ليليمون مثلا ديال الكريونس هي نورمالمون خصها تكون في الكلاس 3، انت كديرها في الكلاس 4. دونك هنا كطيح في واحد المشكل ديال لو ديزيكليبر وما كتحترمش ديك لا ريغل جينيرال د بيلون اللي هي تتسمى لا بارتي دوبل، اللي هي ان التوتال اكتيف دوا ايغال توتال باسيف. يعني خص هذاك الشيء اللي خرج لك هنا. يعني علاش نقول لكم هذاك الشيء؟ لحقاش من بعد غنوليو نخدموا بدي مونطون، غنوليو نخدموا بدي شيفر. مثلا لي كريونس فيها 200000 هذه فيها، يعني غنوليو نخدموا بارقام. يعني فاش غادي نجمعوا حنا داك الطوطال خاص هنا الا خرجت لك 200000 خاص حتى هنا تخرج لك 200000. يعني باش تخرج لك انت 200000 في اكتيف و 200000 في الباسيف اشنو خصك دير؟ خاصك تكون كلاسيتي لي زيليمون مزيان. يعني انا باش غادي نعطيك واحد 10 ديال لي زيليمون، واحد ليليمون انت مثلا هو في الكلاس 4 ودرتي في الكلاس 3 ما يخرجش لك الكلمه. يعني باغي يخرج لك توتال اكتيف ايكال توتال باسيف. داكشي انا حتى في القسم دوك كنركز علاش على لا كلاسيفيكاسيون. يعني خاصك
خصك انت تعرف كيفاش تكلاسي لي زيليمون. يعني الفيديو الماجي ان شاء الله دونك شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه كومون كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف. دونك غادي نعطيكم مثلا واحد 20 اليمون، ياك واحد 20 اليمون، وغادي نوريكم الكلاس واحد اشنو فيه، الكلاس 2 اشنو فيه، الكلاس 3 شنو فيه، كلاس 4 و الكلاس 5. يعني فاش غادي نعطيكم انا واحد الشيما ديال كل كلاس اشنو فيه، انت غادي تولي عندك المسائل باينه. غتجي مثلا تسمع كلمه فورنيسور اوتوماتيكمون غادي دير الكلاس 4، تسمع كلمه كليون غدير الكلاس 3، تسمع الى اخره. يعني هنا بالنسبه لا كلاسيفيكاسيون ديال لي زيليمون دو بيلون، دونك انا غنعطيكم واحد الشيما باش نوريكم كيفاش كنكلاسي باش ما تخطئوش في الكلاسيفيكاسيون. دونك بالنسبه لهنا دونك غادي نعاود. دونك بالنسبه قلنا لو بيلون، دونك لو بيلون سو ديكومبوز اون اكتيف اي باسيف. دونك بحال هكا كيترسم البيلون، دونك كيترسم بحال هكا. هنا عندي دونك نحاول نبسطو بحال هكا. هنا دونك انا عندي الكلاس 1، دونك هنا الكلاس 2، كلاس 3، كلاس 4 et الكلاس 5. هنا دونك كتبقى خير. يعني هذه بالنسبه دونك هذه بالنسبه للبيلون. يعني في 5 كلاس 1 2 3 4 et 5. يعني لحد الساعه دونك هادشي اللي خصكم تعرفوا. دونك ان لو بيلون سو ديكومبوز اون اكتيف اي باسيف. دونك هاد الكلاس 1 هما لي زيليمون اللي فيه. دونك بالنسبه للكلاس 1 يعني الا بغيت تعرف هاد الكلاس 1 اشنو من هادشي يتكون، غادي تمشي للبلون كونطابل. هذا تيتسمى البلون كونطابل، ها هو الكلاس 1 فيه هادشي كامل. ولكن نتوما بالنسبه لي ديبيطون ما يمكنش انت غتمشي تعرف الكلاس 1 تحفظ هادشي كامل. يعني كاين دي زيليمون اللي كيتستعملوا بزاف هما اللي كتعرف. انا غنوريهم لكم في الفيديو الماجي ان شاء الله. الكلاس 2 ها هو كونت داكتيف ايموبيليزي. هاد لاكتيف ايموبيليزي شنو فيه ها هو. دونك حتى عاوتاني غادي تشوفوا هادوك لي زيليمون اللي غتستعملوا. دونك بالنسبه للكلاس 3 ها هو اكتيف سيركيلون. الكلاس دونك بالنسبه للكلاس 4 والكلاس 5 وغادي نحبسوا هنايا ما نقيسوش الكلاس 6 لحقاش بالنسبه للكلاس 6 والكلاس 7 هادو مدارس بوحدهم. انا سميتهم لكم هو سي بي سي لو كونت دي برودوي اي شارج. يعني حنا بالنسبه لنا في الدرس ديال البيلون غادي نخدموا بهذا البلون كونطابل غير من الكلاس 1 حتى للكلاس 5. علاش؟ حيتاش بالنسبه للبيلون في 5 كلاس. فهمتوا؟ دونك بالنسبه للبيلون في 5 كلاس. دونك غادي نعاود واحد الخلاصه دونك واحد ريزومي. دونك بالنسبه قلنا لو بيلون، دونك لو بيلون ريبريزونت لو باتريمون ديال لونتربريز. دونك لو بيلون دونك بالنسبه لي تيب دو بيلون كاين بيلون دوفيرتور و بيلون دو كلوتور. بالنسبه لا تراس او بيان لو دريسمون دو بيلون تيكون بحال هكا، تيكون بيلون اكتيف باسيف. دونك هنا كاين كلاس 1 2 3 4 5. كلاس 1 كيتسمى الفينونسمون بيرمانون، انا غنوريكم من بعد كل كلاس اشنو تيكون فيه. كلاس 2 اكتيف ايموبيليزي. كلاس 3 كيتسمى اكتيف سيركيلون. دونك اش كنقصد بايموبيليزي؟ شي حاجه ستابل. ايموبيليزي يعني شي حاجه ثابته، دونك ستابل. وسيركيلون يعني كتحرك، يعني هذا الشيء اللي تيكون هنا تيكون ستابل. هنا غنشوف السيركيلون، هنا غنشوفوا كيفاش كيتحسب هذا الشيء. وبالنسبه للتريزوري اكتيف غنشوفوا حتى هو الشيء يتكون. وعاد كاين باسيف سيركيلون. دونك بالنسبه لو بيلون دونك قلنا فيه 5 باس دو لو بيلون. دونك خصنا نديرو 80 ياك، حقاش لا كونطابيليتي كامله دونك خصك دير 80 بزاف. دونك يعني المشكل اللي باقي عندنا شنو هو لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. يعني في الفيديو الماجي ان شاء الله دونك غادي نحاولوا نشرحوا كيفاش كومون كلاسي لي زيليمون. يعني مثلا عندي انا 20 اليمون كيفاش غنحطهم، هذا واش كاين في الكلاس 2 واش في الكلاس 3 واش في الكلاس 4. يعني هذوك لي زيليمون خصك انت تعرف ضروري تكلاسيهم. فاش كتشد انت دوك لي زيليمون وكتكلاسيهم خصو يخرج لك ليكيليبر. الا ما خرجش لك ليكيليبر يعني عندك مشكل. الا ما خرجش لك ليكيليبر في البيلون دونك عندك واحد المشكل فاش في الكلاسيفيكاسيون. تقدر واحد ليليمون كاين في الربعه حطيتي انت في الثلاثه يعني ما يخرجش لك ليكيليبر. شكون واضحين؟ يعني انا دونك خصني نركز معكم مزيان دونك على لا كلاسيفيكاسيون. وباش تعرف انت لا كلاسيفيكاسيون خصك تعرف كل كلاس اشنو فيه. يعني انا غادي نجيب لكم في الفيديو الماجي ان شاء الله واحد لا ميثود اللي ساهله بزاف دونك باش ما تبقاوش عندكم مشكل في لا كلاسيفيكاسيون. لحقاش الا خطاتي في لا كلاسيفيكاسيون مشى لك التمرين. يعني انت واحد ليليمون كاين في الكلاس 4 ودرتي في الكلاس 3 مشى لك التمرين. يعني التمرين ديال لو بيلون مشى لك التمرين. يعني تقدر تكون كنتي غتجيب 18 دونك تقدر تجيب 2 غير بداك ليليمون اللي خطاتي انت في الكلاسيفيكاسيون. يعني داكشي علاش في الفيديو الماجي ان شاء الله دونك غنركزوا على لا كلاسيفيكاسيون دي زيليمون دو بيلون. عاد بالنسبه لا ميثود
الكالكول ديال الريزولتا والكابيتال كيف ما قلنا هادوك غنشوفوا من بعد الكلاسيفيكاسيون. يعني فاش كتولي انت عارف تكلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف ياك كتولي عارف تراسي البيلون دونك اوتوماتيكمون الكالكول ديال الريزولتا والكابيتال تيكون ساهل. دونك هادشي بالنسبه فيما يخص الشروحات ديال البيلون. دونك يعني في الفيديو الماجي ان شاء الله دونك شنو غنشوفوا فيه؟ دونك غادي نشوفوا فيه لا كلاسيفيكاسيون دي زيليمون اون اكتيف اي باسيف، غنشوفوا لا ميثود كالكول دو ريزولتا اي كابيتال، وغنشوفوا فان كونت كومون ايطابلير ان بيلون. يعني حنا دونك عندنا 3 اوبجيكتيف في الفيديو الماجي. عندنا كومون كلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف، نعطيك 20 اليمون خصك تعرف تكلاسيهم سلام عليكم. نعطيك 20 اليمون خصك تعرف تكلاسيها، كل وحده ديرو في بلاصتو. هذه اول حاجه. خاصك تعرف تراسي البيلون ياك، خاصك تعرف تحسب الكابيتال ولا الغازي. داكشي اللي خاصك تعرف دير في الدرس ديال لو بيلون. اللي بالنسبه للدرس ديال لو بيلون كامل عندك 3 اوبجيكتيف: نكلاسي لي زيليمون اون اكتيف اي باسيف، ندريسي لو بيلون، ونحسب الريزولتا ولا الكابيتال. دونك كيسالي الدرس. كندوزو للدرس الاخر اللي هو لو جورنال. يعني هادشي بالنسبه اللي غنشوفو في الفيديو الماجي ان شاء الله. كان معكم حميد ايكونوميست. دونك حاولت نبسط شويه الدرس ديال كور ديال لو بيلون، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الماجي اللي غادي يكون شيق، حقاش غادي تكون فيه الخدمه ان شاء الله. دونك غادي تكون فيه الخدمه، ولكن غنحاول نبسط الاشياء باش كومسا كلشي يفهم. دونك شوفوا السؤال. بون شونس اي بون كوراج ا تو الموند اي ميرسي.